تستمعون لكتاب فاسيليا. إهداء. كانت حياتي مفعمة بالأمل إلى أن أتيت ولطختها بالسواد. ما ذنبي؟ لك أنت يا هذا، إنني شخص أقوى مما كنت تعتقد سابقا. مقدمة. فاسيليا. ثنايا حروف مبعثرة تغزوها فاء بجلت لتحمل فوز صاحبتها بالمحبة، ثم لتليها مداد كلمات محجوزة في طياتها، والسين سين سنين جردت نفسها من ذاتها البريئة الشيطانية حتى أتتها ياء اليقين لتشع أملا بدلا من غرس الألم في حدائق نورها، ولام الليل الظالم المظلم الذي أخرجها من نورها للظلام مربكا راحة روحها، فرددت: يا حسرتي ويا ويلتي على بحري يلمع دما أحمرا ملوثا، بدلا من أن يطهر ما تبقى منها، ولتختم الأقاويل بمد الابتلاء: فهل هو دائم أم زائل؟ حال فلسطيني. أدخل بحر اليأس الهائج فأتجرع منه دم الحزن الذي أكل قلبي حسرة، أغرق بين أحضان الركام المملوء بأشلاء جلد الشهداء التي لا نعرف حتى من هو صاحبها. أمشي هنا وهناك متمزق الروح بغية الوصول لدهاليز متاهة مصيري. صارت فكرة النجاة من الغرق أصعب، فإنها تحتاج لشجاعة أقوى أنا لا أمتلكها الآن. الدم منتشر بشكل يوحي للتقيؤ، فالآلاف من ماتوا ولم يدفنوا بعد البيوت مدمرة، الذوات مكتئبة، الحرية تغتصب، والآلاف من الأرواح تحولت لملاك في السماء. إني لا أعامل بكوني إنسانا حتى. جرعة أمل. سينتهي، سيختفي، سيمضي، لن يبقى كما هو ولن يصبح كما كان. سيمر كل مر، سيمهد الطريق وينطوي تعب الأيام. يوما ما حين تصل للقمة ستنظر إلى الخلف وتشعر بالفخر حيال نفسك وتشكرها لأنها لم تستسلم. لكن تذكر، إن لم تحصل على ما أردت يوما فلا تقل من سوء حظي، بل قل لعل الله أراد لي الأفضل. حتى فشل الناس من حولك في تجاربهم لا يعني أنك ستفشل أيضا، فلكل تجربة ظرف وبطل مختلف. أما الهدف الصعب عندما تحققه تكتشف أن شطرا منه كان يسيرا جدا قد أخفاه تفكيرك في الصعوبة. وهكذا يبدو لك كل مرة مع أي هدف قادم. استعن بالله وواصل تحقيق أهدافك السامية، ولا تقل لا أستطيع، بل واصل لأنك ستصل. تشتت. أحلام لم تتحقق قط بقيت سجينة في حبس عقولنا، أفكار متلونة كالحرباء، تارة نجدها بألوان غامقة حزينة جنائزية، وتارة بالألوان الزاهية التي تبعث الأمل لأنفسنا. حتى اسم أبناء المنتصف الذين يتخذون قراراتهم العقلية القلبية لم يعد يليق بي، فأنا عالق بين أشواك الخيارات لا أدري أي واحدة هي صحيحة. التعدد ذاك خلق تشتتا رهيبا بسببه ضعت في متاهة لا تملك أي مبدأ أو نهاية، تناقض بين ضوء الليل وعتمة النهار، أم ضوء القمر الذي ينبعث في الظهيرة، أو كشمس منتصف الليل، ربما نجوم الثالثة مساء، أو حتى أنها صيف ديسمبر. لا أعرف ما هي، هل ستخرق القوانين الكونية أم أنها ستتمرد؟ تنهيدة موت الروح أبشع من أي تنهيدة على هاته الدنيا. الحسرة والشك، الندم والموت، الكثير من الكلمات تتبعثر لم أستطع ترتيبها. لا يعجبني شيء، حروفي مليئة بالأخطاء. أنا أكتب بشكل عشوائي، لا أنام جيدا ليلا، ولا أرتاح بما يكفيني نهارا، لا أهتم بصحتي، وأكتم كل شيء في ذاتي وأبتسم. إني مندهش حقا، أصل لرجفة الاكتئاب، وأتقيأ الحزن الذي ابتلعته من شدة كثرته. تمنيت الموت لآلاف المرات لأنني كنت ضعيفا ذات يوم، وتجدني مبتسما في كل الحالات. أتقنت التمثيل بكل ما فيه. ابتسامتي لا تعني أنني بخير، وكلماتي الإيجابية لا تعني أنني متفائل بما يكفي. ربما أقصد نالست على مايرام بطريقة جيدة، أما الطفلة البريئة التي بداخلي أخونها بالكذب أن القادم أجمل، والحقيقة أنني عالقة في خزانة ذكريات السيئة داخل قفص ليس له مفتاح، مترامية هكذا إلى يوم لا يعرفه أحد. ما زلت أتخبط بين ثنايا اليأس الأسود الذي غزا حديقتي المظلمة العائمة القائمة بسائل الدم الثقيل الذي مزقني لأشلاء متناثرة متطايرة بين ركام الدنيا اللامتناهية، حتى جل الذين مدوا أيديهم لي بغية مساعدتي للخروج من بين هذا الركام المتناثر على جسدي الضعيف ذاك تركوني مغلقة في المنتصف، وحيدة، حزينة، منكسرة الجسد والروح. لأنك أنت
أحبك نيابة عن السماء الزرقاء، عن جل الذين أحبوك وتركوك، بدل النجوم والقمر المتلألئ، دون دوافع أو انتظار أي مقابل. لكن حبك هو أكبر خسارة فادحة قام بها القدر في حقي، أول خيبة غير مباشرة لتنتزع جزءاً من كياني الذي لا يقهره أي بشري. كان تركك هو الحل الوحيد لإنهاء الشعور بالذبول في حقول البيضاء المشعة بالأمل الموجودة في حياتي. النقاط البيضاء متناثرة جداً، لكنك لطختها بقذارة روحك النجسة بدل أن تنقي وتطهر ما تبقى منها. بينما أرادني الجميع، أنا أردتك لكنك لم ترد. بحر الدماء. ذهبت لزيارة ابنة خالتي التي تقيم في المستشفى من شهر، وذلك لإجرائها لعملية جراحية على مستوى اليد. عند دخولي لمحت عدة أقسام في هذا المشفى: قسم الحروق، قسم النساء والتوليد، قسم الجراحة، والكثير من الأقسام الأخرى. دغدغني الفضول للدخول إلى قسم التوليد لأرى بعض الكتاكيت المولودين حديثاً حتى أمتع عيناي بالنظرة لبراءتهم، لكن ليت الزمان يعود للوارئ بدقيقة حتى ألغي فكرة القدوم إلى هذا القسم. بحر من الدماء يلطخ الجدران، سكين مرمي فوق السرير وجثة هامدة في الأرض، الصراخ مستحيل، لساني معقد تماماً وشعوري بصدمة قوية أوقعتني على ركبتاي نحو الأرض، والجميع يشعر بالهلع هنا وهناك. ثم أتت ممرضة لتسحبني خارج الغرفة. حينها كان فمي مفتوحا وغرقت عيني في نهر من الدموع متشابهة بأمطار الشتاء الفارط. طفل رضيع ذو 4 أيام وأن في العشرينات، نازعت روحهم الموت بين 4 جدران فأصبح ملاكا في السماء، والقاتل لا زال بالمجهول. المبادئ تغيرت في العصور القديمة والعصر الجاهلي بشكل خاص. تميز الفرد في ذلك الوقت بالكرم والتصدق والتعاون، لكن ليس جهرا، فالواحد في كتف أخيه. تطور العالم وتطورت التكنولوجيا وتغيرت المبادئ، حتى أصبح الواحد منا ينشهر لتصدقه ببضعة دراهم قليلة لا تساوي ثمن الرغيف الواحد حتى. اللهم أهدي بشر هذا الزمان، فالواحد منهم لا يفعل خيرا إلا وصورها ناشرا إياها في مواقع التواصل الاجتماعي مشهرا بذلك نفسه. عقل ممتلئ وبطن فارغ، نمضي ثلث وقتنا في الدراسة، تشحب وجوهنا وترهقنا الامتحانات، سنة بعد سنة نرسب وننجح نتعب، لكننا لا نستسلم. في نهاية المطاف نتحصل على شهادة تثبت مستوانا الجيد الذي وصلنا إليه، لكننا سنتدحرج مرارا وتكرارا بين أروقة المكاتب، ولا نجد عملا مناسبا حتى. كالقدس دمار بلا ذنب. كل أولئك الأطفال ليسوا مجرد أطفال، بل هم أبنائي. ذلك الجريح أنا طبيبه الذي يداويه، وتلك الوحيدة كنت أهلها. أما الغريب فرحبت به على أمل مساعدته، ولم يعد أي أحد فارغ اليدين بعدما أتى عندي، فالجميع أخذ شيئا ورحل، ولم أكن أذكر كل من هذا ولا ذاك، ولا أريد ذكره حتى. ما أطلبه هو أن أترك بصمة تدل على خير قدمته دون شكر، ولم أطلب شكرا من أحد حتى أمي، لكنني مدمرة دون سبب أو ذنب وبلا مبررات كالقدس تماما التي اغتصبوا حريتها ذات يوم، أو كجريح فلسطيني يائس ينازع الموت في أحد زقاق الشوارع، أم وردة ذبلت فماتت بدون سبب رغم أن راعيها يسقيها. أيستحق أن نعاقب دون ذنب؟ نهش جسدي عندما تغزو الدموع راحتي وتهز طمأنينة حياتي، فتصبح شبيهة بزحام الطريق. بعدما كانت هادئة كالليل، ينقص وزني مع مرور الوقت، ويشحب لون وجهي البريء ليصبح مماثلا للسواد الذي يكون تحت العينين الدال على التعب. تعتاد الإبر على عضلات جسدي المسكين لتحتويه بدل أن تخفف عنه. يأكل الفضول عقلي بالأسئلة التي لا تنتهي. كيف لي أن أصاب بالسرطان من بين زحام العالم؟ أخبرت الجميع بأنني لا أهتم، لكن السرطان كان أول ما أهتم به. الأدوية محاطة بي، حتى أخذت مكانا في حياتي المظلمة. غرفة العمليات وجدران المشفى مسجني، والألم حكاية أخرى لا تكفيها السطور، والدموع متحجرة بين جفون عيناي، كأني مرمي في الوسط، هكذا منسي مدمر بلا ذنب. دمار شامل. لست الرب لتغفر ولا الإله لترحم، لكنك تسامح لأنك ترغب في أن تستمر حياتك دونهم. هذه الكلمات كتبت في أحد أسوأ فترات حياتي الهشة، والدقائق المارة من حياتي المنطفئة الكئيبة المليئة باللون الأسود القاتم بتوقيت الروح اليتيمة.
الشعور مماثل بشكل تام لانغلاق باب حديدي صلب على يد صبي أبكم، لكن ذاته تصرخ كل ليلة لتذكره بنفس الإحساس الممزق، وجدران غرفته شاهدة عليه، لكن صوت الأمل يحاول الصراخ ليغلب كل صدي متحجر داخله، جلهم صناع للحزن، وأنت الضحية التي بحثت عن النور بين ثنايا أرواحهم الشيطانية، لكن الشركان مخبأ تحت ملائكة أعينهم المزيفة. مرحلة عمرية. في مرحلة من العمر لا تعلمها أنت مسبقاً، تستنزف طاقتك دون إدراك منك، تتساءل بين نفسك ولا تجد مجيباً عليها. كيف يصبح المنديل كتفاً للوجه؟ وكم سراً احتفظ به قلبك دون أن ينفجر رأسك؟ هل بتر الأصابع أو سلقها يشبه الخيبات؟ سيجبر صوتك على الصمت حينها، وتتلولب ذاتك عليك، ستحمل رأسك بين يديك، وفي هذا الوقت بالتحديد سترى أنك كنت شمعة مضاءة لتتحدى جل ما مضى وسط عتمة روحك البريئة. هذا لك يا فاسيليا البريئة. أتعلمين كم أصبحت شخصاً أقوى من السابق أضعافاً مضاعفة بعدما رميت رمحك معلنة الاستسلام؟ ها أنت ذا لست كسابقك قط، مختلفة تستحق التقديس. يوماً واحد كان كفيلاً لتغييرك بطريقة أقسى من الطرق السابقة. الأولى، الثانية، الثالثة، فتعودت للخيبة الرابعة والخامسة إلى أن تضخم العدد وأصبح يقارب 100. لست بالظل الخفيف أبدا، فما وراءك أسود قاتم، وكأنك هادئة كالليل قاسية كالموت، لكنك طيبة لدرجة لا تليق بهذا العالم السيء. لأنك أقوى. لكي تعيش عليك بالقوة، ليست قوة الجسد، بل قوة التحمل والتجاوز والبدء من جديد. إن لم تعجبك القصة الحالية، قم بطي الورقة وأغلق الكتاب وافتح كتابا جديدا وأكتب قصة معاكسة لسابقتها. القصص لا تنتهي، والأدوار كذلك، ما دمت تملك مخيلة وقلم وكتاب. لا تكترث للثمن الذي دفعته أو ستدفعه، الأهم أن تبدأ من جديد، لكن هذه المرة أقوى من أي مرة مضت. هذه المرة أنت مختلف، تستطيع فعل أكثر من هذا، تعلم الكسب من الخسارات حتى تجعلها مربحة. الذات خائنة، الذاكرة لا تخون صاحبها، فهو أول شخص خان نفسه بخلق تفاصيل، كان عالما بأنها ستعود سلبا عليه ذات يوم. الذكريات لا تعشق الرجوع، إنما الذات أمارة بذلك. لو عدنا لأعماق جوف الإنسان لرأينا ندبة الحنين الموجودة داخل قلبه، هي من فعلت ذلك. فالعقل من المستحيل أن يبقى معلقا هكذا في الوسط، لأنه صاحب الحكمة التي يتحلى بها الجسد الذي داخله. كارثة أن يجتمع عقل قاسي أناني وقلب طيب لا يحقد على أي أحد في جسد واحد، فالأول يسير في دهاليز طريق الشر، والثاني بين زقاق الأمل والطيبة. أي الجانبين سيغلب ليعلن الآخر استسلامه وخضوعه؟ لا يجب التفكير في الأشياء التي رميت في القمامة، الذكريات، الأشخاص، الندوب، حتى أعز ما يملكه الإنسان في دنياه. لا يجب أن يلتفت للمزابل، فبطبيعته إن رمى لا يكترث لمن أخذ ما تركه وراءه. أصبحنا من حديث الذكريات إلى ما تركناه. هنا نكتشف أن الأشياء الكونية حلقة متسلسلة مترابطة ببعضها البعض بطريقة غير مباشرة. الذكريات مرتبطة برغبة الفرد، وهذا أكثر تفسير منطقي لهذه الفكرة. عندما يشعر الإنسان بالفراغ النفسي سيشبعه بتلك الأحداث السابقة، سواء كانت سلبية أم إيجابية، لأن يقع أسيرا لها، فينتابه الندم لأنه ترك وترك. كل هذا بسبب التفكير الزائد اللامتناهي الذي دون فائدة البتة. يسقونك أملاً. أسهل شيء يمكن أن يفعله الواحد منا هو أن يغرس وردة على الرصيف أو يسقيها ماء حتى تنبت ولا تذبل، ويتداول هذا من وقت لوقت لتستطيع الاستمرار دون توقف. بعض الأشخاص يفعلون هذا مع البشر ليسقونهم أملاً حتى لا يبقى الألم، يعطون التفاؤل لغيرهم بينما هم في أمس الحاجة إليه. نورهم يشع عند لمحهم من الدقائق الأولى، كأنك صادفت ملائكة مالكة للإيجابية والروح الطاهرة، فتفرح روحك ضاحكة كالطفل الصغير الذي يهجع بالضحك عندما يلامس يدي والدته. إنها فاسيليا. يقول أحدهم بحق: فاسيليا هي جميلة، ليست أجمل من رأى همام في حياته، ولا أجمل من رأى في أيام فتنته وشغفه، ولكنها جميلة جمالا لا يختلط بغيره في ملامح النساء.
فلو عمدت إلى ترتيب 1000 امرأة هي منهن لنظمتهن واحدة واحدة في مراتب الجمال المألوف، ونحيت ياسمين عن الصف وحدها، هي ليست انطوائية، هي فقط مرهفة الإحساس، ذات قلب لين، تخشى أن تكون عبء ثقيل على الآخرين في تجدها عندما تشعر بأنها غير مرغوب بوجودها، ترحل حتى وإن كانت تعلم أن هذا الشخص يحبها، ولكنها دائما خائفة، تريد شخصا واحدا فقط بعيدا عن كل هؤلاء، ترمي ما بداخلها دون شعور بأي ثقل أو خوف إنه سيمل منها ومن مواضيعها التافهة، شخص تشعر بالطمأنينة معه، شخص يفهمها ويتقبلها كما هي، شخص لا يرحل. ليته الرجوع، تمنيت لو يمكنني الرجوع للماضي حتى أرى نفسي وبهجتي وبراءتي التي ماتت مع مرور الزمن، ليتني أملك آلة لتحولني للماضي ولو لدقيقة، فوالله إن النفس لمشتاقة لما فات، وإنني أحن إلي الكثير والقلب محن لتلك الأيام التي لن تعود مرة أخرى. الأب كلمة عظيمة مكونة من عالمين، الأول أنا والثاني بيتنا، وفكرة وصفه بكلمتين أو ثلاثة مستحيلة. في هذه الدنيا لكل أب قصته مع أولاده، وقصتي مع أبي تشبه قصص الأميرات، لأنه نادر جدا تحمل مسؤوليتي منذ صغري اعتنى بي، هو وأمي أول من حملاني بين تلك الأيدي الجميلة، قضى معي جل أيامي وصبر على بكائي منتصف الليل، عندما كانت أمي مريضة جعلني أمشي على تلك الأقدام الضعيفة التي كانت لدي بإبسامته اللطيفة، قدم لي عزيمة وإرادة لأمضي نحو الأمام، هو من أخذني بالسيارة للمرة الأولى للمدرسة وعاد ليأخذني منها أيضا، وحين وجدني أبكي هو من مسح دموعي وحملني على ظهره واشترى لي الحلوى والشوكولاتة التي أحبها. في ذلك اليوم هو من اشترى لي ثوب الباربي، هو أميري ألبسني حذاء سندريلا الجميل وتاج الأميرات البراق، احتفلوا معي في أعياد ميلادي، قدم لي الهدايا التي كنت أطلبها من خاتم وعصن سحري. لعنة ديسمبرية، يسقط نصف مني عند آلاف المواقف، وكل الخيبات تتكرر، مائدة اختياراتي لا تحتوي إلا على المشاعر السوداء، وكل أذواقها معتمة لا تنعم بالنور. أنا بخير كطفل في الرابعة من عمره، لا يدري أن والدته ميتة فيلعب مع دميته مناديها بأمي، أو كصوت فتاة بكماء في السادسة، ومبادئي لا تسمح لي بالخضوع قط، فالاستسلام عيب بالنسبة لي، أتقاسم جرعاتي المرة مع نفسي موزعة إياها على جسدي، شمعة ضحيت بخيطي لأجلهم وأنرت عتمتهم، فأين هم؟ علمتني الحياة في هذه الفترة دروسا أكبر من عمري، وأهدتني أعواما إضافية، وكأن المشيب يرحب بي. الكثير ممن أعرف يحسدونني على قوتي التي أبدو بها، لكن لا أحد يدرك كم الثمن الذي دفعته مقابلها. فهل أنت من العدم؟ أغلب الحروب التي دخلتها كنت أخسر فيها نفسي. هل ظاهري لهذه الدرجة يوحي لكم أنني صامت ولا أبالي؟ عواصف وجنائز محملة في قلبي آخذها معي أينما ذهبت، كومة من التعاسة غلافها صلب لن تروا ضعف صاحبها. أنا شخص يموت كل يوم تحت بعض من الابتسامات التي أخبر بها أنني لست بخير بطريقة غريبة. أما الكأبة فهي مؤنسي الدائم، ومزاجيتي التي لا تظهر لأحد ولا يلمحها أي شخص هي جزء كبير من قوتي. أيحسدونني على هذا؟ أنا على حافة ديسمبر، لكن الحقيقة أني على حافة خريف حياتي. أنا فوق القبر، ألوح بيدي مبتسما كأن شيئا لم يكن كتلك الورود المتفتحة، لكنني رغم ذلك أنا أموت ببطء شديد جدا، وتتساقط الأوراق مني ورقة ورقة حتى أتجرد صحتي في ذمة الله. كسرتك أولا، لم يهزني رحيلك قط، بل جل ذلك تمثيل مفتعل، لأنني أنا من طالب الفراق والرحيل والترك بقيت مكسورا تتخبط وسط ألم الفراق. فلو كان يهمني ويهزني رحيلك لما طالبته أنا أولا، لبقيت بجوارك أحدثك عن تفاهة يومي وأثرثر بطريقة سخيفة فوق رأسك. لما كنت قد فككتنا وحدث كل هذا بعدما كنت أنا أنت لا واو بيننا، وما كنت جمعك وجمع من لك. أخبرني بربك كيف لك التفكير بأنك كسرتني، وأنا أول من كسرك وهزك. لست بنادمة على فراقك قط،
فقدان الشغف اتجاهك ليس صعبا، بل كان أسهل مما اعتقدت. فها أنت ذا كاذب بأنك لا تهتم، لكن الجميع يعرف الحقيقة حق اليقين، حتى أنك فكرت في الانتقام وكنت واثقة من ذلك. أبل، إنني أملك دليلا على ذلك. يا أسفتاه على نجسك. الجزء الثاني. ولأنك شيطان ملوث ظننت أن الجميع سينتقم. قدوسية الوقت لا تحتاج للثأر. لا يمكنني الخسارة أو التضحية لوحدي. سأخذ الجميع حتماً. تعبت من مواساة الجميع، أريد مواساة نفسي. وروح راحت مرتاحة فهزت راحتي وراحة روحي. يتراقص قلبي فرحاً أثناء حديثي معه حتى بعد الخصام. الانكسار يولد القسوة. سنكمل طريقنا حيث توقفنا أنا وأحلامي، طموحي، أهدافي مع ذاتي فقط. الخسارة هي ربح مخفي لا تعلمه أنت حالياً. التعرف على الأشخاص المنكسرين جريمة في حق نفسك. سيأتي يوم وينزعونه منهم ليغرزوه فيك. مشاعر الناس متغيرة. من يحب اليوم يحقد غداً. نفسي أولاً ثم يأتي البقية. ختاماً، فاسيليا مجرد حروف مبعثرة، بعضها يمثل صاحبها والبعض لا. شكراً لمن قرأ حرفاً واحداً من كتابي هذا. ابتسموا دائماً، فالأمل لا يمكن تقييده. أحبكم.